السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أننا في مقهى قديمة جدا، ها ما تشوفوا الطابلو هذه واش من الحطب هذا الشيء يكون تاع الزان ولا الدردار، تاع الزان ولا الدردار. جماعة هام يلعبوا هنايا تاع الزان. ها كراسي منين يريحوا جماعة. هاكم تشوفوا في مناظر طبيعية جدا. هذه انا ما دخلش فيها والو. مسمار ما يدخلش بالك، مسمار يدخل نتاع الحطب، نتاع الاخر، نتاع السيمه، بروش. اذا هاي مقهى نتاعنا في الرمان، جماعة ما راه يستغلوا في الشرايط الوثائقية National Geographic. ما شاء الله. ذكرتو الصين. الأقوى يعيش. نصوروا الجزوة. خلي حتى انا حنعطيك لها. علاش؟ صوروا الجزوة هي الطيب. صور الجزوة هي الطيب. نعاودو نحطوهم في القناة نتاع اليوتيوب هذه. نهار الجزوة أنا وخويا عيسى ربي يحفظو، بارك الله فيك خويا. هذه هي الحياة الطيبة. خويا عيسى هاو يشرب في القهوة نتاع الجزوة. واش راك خويا عيسى في القهوة تاع الجزوة؟ الحمد لله، هايلة، عندها بنة شابة ما شاء الله. قهوة فاقتو، هذا يقولوا لها قهوة فاقو. قهوة أروما والناس في الحومة. قهوة أروما والناس دور في الحومة. الله يبارك. ريح خويا عيسى. ريحوا خويا. تشربها وانت قاعد خير وتشربها وانت واقف. ولا كيفاش الشيخ؟ ياه شوف هاد الطويفلة هذه هي ما ريحت عليه. ها ها السلام ورحمة الله.